بل الذين كفروا في تكذيب والله من بسم الله الرحمن الرحيم هل أتيك حديث فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من بل الذين كفروا في تكذيب بل الذين كفروا في تكذيب في لوح محفوظ والسماء
بل الذين كفروا في تكذيب والله من بل الذين كفروا في تكذيب والله من في لوح محفوظ والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق إن كل نفس لما عليها حافظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء
خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع
يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ما شاء الله. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن إنا أعطيناك
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
جزاكم الله خير الجزاء.